لا، صعيب. في ذاك ال poste على ان زياش يعاود يعيط عليه وليد دابا. لا، كان en forme ودار les matchs ديالو ورجع زياش، نعرفوا والله تيمشي l'équipe واش nationale. تبغي تعيط على زياش في شهر؟ هو باقي كاع ما préparé شهر، محال واش يكون en forme حتى معاك انت. ولكن اللعابه في l'équipe nationale مبريبارين عام وماشي en forme وما بلاتي مزيانينش اخويا حمزه. انا نقلبها. لا، دابا انت في نظرك يا حمزه، دابا دوينا على الوداد، دوينا على النوايا ديال الرئيس و les objectifs ديالو، وعلاش اش نقلبوا هاد زياش؟ علاش جا الوداد في نظرك انت؟ حتى هو عنده اهداف. voilà، على هاد الاهداف في نظرك ما غيكونش من الاوائل ديالها هو انه بغى يرجع l'équipe nationale؟ لا. تقدر. وفاش غتعاونوا هاد القضية ديال الوداد؟ زعما كاسم كبير زعما ولا شنو بغيتي تقول لي؟ شنو نقول لك انا يا حمزه؟ الوليد غادي يلعب ال championnat، يلعب لا غيلعب. غادي غيلعب، غادي يكون قريب من سميتو من المحيط. زيد زيد. خرج هاكوك هاكوك، زيد زيد زيد، قول لي زيد، قربتي. الا دخل زياش وعاونوا المحيط و l'atmosphère ديال الوداد على انه يبرز ويلعب، علاش ما رجعش l'équipe؟ علاش ما يلعبش كاس افريقيا كاع؟ لاننا ما كندويش على زياش لاعب الوداد، هذا profil، mais خصني الكاسكيطه الاخرى، زياش لاعب تاريخي ديال المنتخب اللي déjà عنده بوا ديالو في المنتخب. يعني واخا نحتاجو انا غير كلاعب expérimenté في الفرقه، راه شحاته في 2006 جاب حسام حسن عنده 44 عام، كان كيدخلوا 10 دقائق وداو coupe d'Afrique ولا لا؟ كان حسام حسن كان كيلعب، كانت عنده تنافسية. حتى هذا غيلعب. كان واجد. علاش واجد؟ كان غليظ. هو شنو؟ ما علينا ما علينا، ماشي مهم هادشي كاع، يقدر ما يكونش واجد، ولكن حنا واش زياش غيقبل هذاك الوضع في l'équipe nationale؟ هو جا الوداد. فهمتي؟ الا كان غيقبل هذاك الوضع في l'équipe nationale فهاني، ما غيخلقش حتى مشكل للناخب الوطني. واش دابا انت بغيتي تقول لي بانه الجمهور ديال الوداد هو اللي غادي يدير ضغط باش ان زياش يمشي l'équipe nationale بحكم العلاقة اللي كاينه ما بين الركراكي والجمهور ديال الوداد؟ لا لا، زياش دير la forme ديالو. دابا انت وليتي كتشجع المنتخب بمنطق الانتماء. حمزه، حنا كندويو على كره، ما كندويوش على زياش اللي عمر la forme ديالو، la forme ديالو. ما عمر لعب في المنتخب. دابا انت بغيتي كان غيتماركا عليك بيت خايب. انا بيت خايب حمزه، وانت اللي بغيتي تحللها بحال هكاك. معلوم نحللها بحال هكا. انا كندوي على، لا، انا كندوي على لعاب. انت بغيتي تستغل واحد النقطة. لا لا لا، لا نقطه، انا كندوي على لعاب اللي déjà عنده البوا، راه capitaine ديال l'équipe nationale هذيك اللي كدوي عليها حمزه.